عليكم حبايب قلبي، شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. مثل ما وعدتكم ذاك اليوم انه راح نجيب شغلات تفيد الشبابنا والشاباتنا. اكو هواي عالم تسالني شلون حسن اريد نضعف، مثل ما انا هسه ضعفت، انا كنت قبل هيك، هسه ضعفت الحمد لله والشكر. وعالم ضعيفونه تريد تسمن، فهذا الشيء جبناه لكم احنا، بعيدا عن الشغلات الكيميائيه، بعيدا عن الشغلات اللي يستخدمها الاطباء وكذا، ويعني ونجيب من غير دول، ما لا، جبنا شيء من عندنا، يعني من العراق، من طب العرب اللي كلكم تعرفونه، طب العرب. هذا طب العرب بعيد عن الكيميائي، ودائما ايش قد ما تستخدمه ما راح يضرك بشيء، لان طب عرب شيء يعني من القاع. ها شغله بالنسبة للي يريد يسمن، موجود هذا الشيء عندنا، ويسمن جسمه كله، يعني مو بس كرش وما اعرف شنو، لا، الجسم كله. ويمتى ما انت تقول stop، هاي بعد هيك جسمي، يبقى جسمك يعني على نفس المستوى. هاي شغله بالنسبة اللي يريد ينحف نفسه، امهات كرش. بالنسبة اللي يريد يضعف، هم موجود هذا الشيء عندنا، والحمد لله والشكر، يعني مو من برا، من عندنا، من هنا، صنع عربي، يعني مال العرب. وبالنسبة للكريمات المبيضه، هواي جاي شبابنا تستخدم الكريمات، وانا سابقا حكيت عنها، اللي كلها عبارة عن كيميائي وعبارة عن عصارات وكذا وكذا. لا، احنا عندنا صحيح اكو كريمات يعني لازم نخبطها وياها، بس الاكثر شيء والمادة الرئيسية هي هم طب اعشاب، يعني كله من الاعشاب، مبيضات للجسم، مبيضات الاماكن الحساسه. والاهم من هذا كله، اكو هواي عالم تعاني من شعرها جاي يوقع، او شعرها جاي يخف، او تعاني من صلع. هذا الشيء حتى جبنا لكم شيء يفيد، حتى اذا كنت اصلع، يعني اصلع هيك وماكو ولا شعره، هم جبنا لك هذا الشيء راح يفيدك، وبمرور الايام راح تطلع، حتى اذا كانت هاي ما زنبوره عادي، يعني صلعه كلش، هم نطلع لك شعر غصبا ما عليك وعليها، على صلعتك هم يطلع لك شعر. وهم شغله من الاعشاب، يعني بعيدا عن الكيميائي بعد تام يعني. وفوق كل هذا قررنا ان نوصل لكل محافظاتنا، يعني وين انت بيا محافظة يجيك، شنو تريده تجيك لمحافظتك. وفوق هذا كله الاسعار مناسبه، وفوق هذا كله انا بخدمتكم، وايش تحتاجونه او اي استفسار او فد شيء تقدرون تراسلوني على صفحتي الخاصة مال صفحة حسن الثقيل، او على اخويا وحبيب قلبي مرتضى اللي هو صاحب المحل، مرتضى حسن بالعربي، مرتضى حسن. وانا خادم لكم، ويا رب ان شاء الله نقدر نساعدكم، وان شاء الله نقدر نسوي شيء جميل لكم. اخوكم حسن الثقيل، السلام عليكم.